تحت امرك نوحي ويا النبي ابراهيم نوحي ويا النبي ابراهيم موسى وعيسى تحت امرك طلع بيدك وانت استاذ طلع بيدك وانت استاذ ما وصل ربيع قدرك ما وصل ربيع قدرك تحيي الموت تحيي قطر تحيي الموت شويتك نستخدم وننتظر تمشي عنا بعيد ما عدنا صور تمشي عنا بعيد ما عدنا صور في الوضع نريد من ثيابك يا علي الأيتام دقت بابك يا علي الأيتام دقت بابك حين ما ذي حيوان مصابك يا علي عقدك ما طفى مطرها مبهور مكفولة هالسيف كيف قمر بس المصيبة بليلي 11 فيس يا علي تصبح غريبة ولا مكفولة هالسيف كيف قمر بس المصيبة هاي الليلة مولاي بعد سمى وصايا صح ولدي عباس قال له لبيك سيدي لبيك يا ابو فاضل تعال يا ابويا قعد يم العباس صح ويا زينب قالت له فدوة تروح لك زينب قعدوا ابويا قال له عباس الطيني منتك ابويا قال لي روح لك فجوه يمسته والعباس الله اكبر عليا قال لها زينب الطيني يمناك قال يمين زينب وخلوا يمنته وفاضل قال له عباس هذه امانتي عندك
بيتي عوفة والحسنين لو يم الشمس يا جرح الزلم شدة كبد والجو بالهضوة بيتي عوفة والحسنين لو يم الشمس مضوة على فراش المرض مطروح يا طيحة الزلمة تلج بلبي ويا منالات تلج بلبي ويا منالات وهو ما عايز اللجنة وهو ما عايز اللجنة هسه كل احنا واحنا بجوار مولاي امير المؤمنين وبهاي الليلة انا وياكم وداعا يا ابويا وداعا يا ابويا وداعا وداعا هذا مو صوتك معقوله وداعا يا ابويا وداعا وداعا شيخ لحيدر يا نعش للموت يا واد قريش وصواب امام هي وداعا يا ابويا وداعا يا ابويا وداعا هذا ابونا هذا علي الله بيدري اليوم اولاد امير المؤمنين شنو حالهم بهاي الليله الله اكبر والطبيب يقول لا ادري ايهما اشد اصفرارا وجهه ام تلك العصابه التي اصبت الله اكبر هذا علي خواب الغمرات علي يا عاقلي صدق الخبر يا عاقلي صدق الخبر ناح الحسن ناح القمر وتهدي الياسين رايح علي ويرجع صعود الكوفة خايف القلب يا نهبة البيت الله أكبر ترفع راحت حزينة الله أكبر ترفع راحت حزينة حدار بعد ما يسمع صوته بمدينة مشبوك عشرة الزليل كل من ولينا كل من ولينا يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان انت المعز سيدي يا صاحب الزمان انت المعز سيدي يا صاحب الزمان يا صاحب الزمان يا علي يا ابو الحسن يا علي يا ابو الحسن
مبسم من الصبح درجاي هالطبرة غترها السادة صار ينقام غترها السادة صار ينقام كظ الخاصرة الكسرة يا حزن الهوى شمظيم ما طايب من العصرة أراك السيف يا مشتاق رايد شوفة الصقر رايد شوفة الصقر وداعا يا ابويا وداعا على فقدك يا ابويا ما غابوا يومي नजफ में अमीर अल-मोमिनीन के शहर में ये लफ्ज कह रहा हूं कि अमीर अल-मोमिनीन का कातिल मुसलमानों की सफों में, क्योंकि उसका दावा इस्लाम था। अब मुहर्रिकात क्या थे, वजूहात क्या थी, कोई गैर मजहब अगर अली को बदल कर तो इसे इस्लाम दुश्मनी कहा जा सकता है। راح تركض لك كربلة وتخلي يسترق ضين مولاتي المعز يا سيدي يا صاحب الزمان